شيئان لا يمكن تناولهما في او على الفطور. اكو شيئين، شغلتين ما نقدر نتناولها على الفطور، شنو هي؟ اي واحد يغششكم منك خسارة. واذا انت تحكي لا ما يصير، دقيقة خلي يجاوبون وش شيء. علي لا تباعوا لا منا ولا منا، يمي هنا. تمن ورقة. تمن ورقة؟ ايش عجب؟ تمن ورقة. اكو واحد تريد. انت شو تقول الفاصوليا اكيد. لا صحيح. لا ماكو، لا اشياء ثقيلة يعني. شيئان هو فطور يعني خفيف. شيئان ما نقدر نتناولها على الفطور. اي والله. لا صدق يعني، لا دجاج لا هذه لا سمك لا شيء، يعني فطور عادي. يعني فطور الفطور لو الفطور الريوق تقصد به؟ الفطور شنو، الغداء؟ لا مو اكو العشاء. لا الريوق تبي مرقه. تبي مرقه؟ تمام. هذا جوابكم؟ هذا جوابكم؟ اي لا شو تريد؟ اسكت دقيقة اجيك. بس حج السؤال. شيئان ما نقدر نتناولها على الفطور. الغداء والعشاء. هذا جوابك؟ ان شاء الله. ثبت عليه؟ ثبت عليه. نفس الغداء والعشاء. او تقدر تغني تعيط. لا الغداء والعشاء. سمعتي شنو هو؟ الغداء والعشاء. الغداء والعشاء يا عيني. تمام، ركزوا هسه انتم، هنا لازم تجاوبون وياي، ماشي؟ تمام. ما هي اكبر البحيرات على كوكب الارض؟ الاطلس. اطلس. ها؟ الاطلس. الاطلس، حلو بسرعة. بسرعة. بحر الميت. بحر الميت. ما عندي شو تعرف؟ بحر الاسود. نعم.